السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. يلا اختي نمشيو نفطروا وعاد غادي نبداو نهارنا. هذا هو فطوري اليوم. غادي نفطر، غادي نشدو الطريق لواحد البلاصة غندوزو فيها النهار كامل. صافي حنايا وصلنا لهاد البلاصة. هذا سوق اسبوعي غندوزو فيه النهار كامل، وغادي يكون هنايا التبوريضه. غادي نمشيو نشوفو التبوريضه، ولكن اكيد قبل ما نمشيو للتبوريضه غادي ندورو دويره خفيفة في السوق. غادي نمشيو في الكوتشي وغادي ندورو في السوق هكا، ندوزو فيه النهار كامل وندورو نشوفو الاجواء ديال السوق كيفاش. هنايا في هاد البلاصة عندهم هاد الكوتشي هذا كتاخدو وكيديوكم، هو كيساريكم، كيوريكم هكا البلايص الزوينين، كيوريكم هكا البلايص اللي فيهم الخضوره، وكل بلاصة شنو كيديروا فيها. كل بلاصة عندها الحاجة ديالها اللي كدار فيها، وفاش كيسالي كيرجعك للبلاصه فين داك. هذا هو السوق اللي كنا هبطنا فيه. دابا هادو الناس الطبوريضه جاو، حنايا غادي نمشيو نتغداو هو الاول، عاد غادي نمشيو نشوفو الطبوريضه. هنايا وصلنا صافي للبلاصه ديال الطبوريضه. حتى بلاصة ديال الطبوريضه راه دانا بالكوتشي. الا بغيتي تمشي بالطوموبيله راه عندها الطريق. شوف تبارك الله الاجواء هنا واعرة بزاف الصراحة. اول مرة انا غنحضر للطبوريضه وعجبتني الصراحة، الاجواء كاين واعر. عيشوا معايا هاد اللحظة الجميلة وخليكم مع الفيديو. صافي مورا ما جيت مشيت للدار، جلست ارتاحيت، وفي العشية خرجت للقصبه نكملوا فيها نهارنا. اي ماشي مشكل، سير انا كندير لك شوية. هنا غيسالي la vidéo ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.